مساء النور والسرور عليكم الغزالات ديالي. اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كلشي هو هذاك؟ البنات، توحشكم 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 بزاف بزاف بزاف. شكرا شكرا لكم بزاف على les commentaires، على les vidéos الاخرين. وبغيت نقول مرحبا والف مرحبا بالناس اللي انضموا لينا جداد، مرحبا بكم، نورتوني اختي. ما كرهتش نعطيكم الحليب والتمر اختي، نستقبلكم عندي في القناه. المهم البنات، فرحانة بكم بزاف بزاف بزاف، فرحانة بالتفاعل ديالكم. القناة ديالنا ما شاء الله عليها غاده وكتكبر. شكرا على الثقة ديالكم، وان شاء الله كنوعدكم ان المحتوى ديالنا غيبقى هكذا زوين، محتوى عائلي، محتوى محترم، محتوى اللي هو طبيعي، ما فيهش البروتوكول. انا كنبغي بحال هكا les vidéos ديالي يكونوا spontanés وطبيعيين، بحال اللي كنهضر مع خواتاتي، عائلتي الثانيه. ورانا كنحسبكم، ربي اللي عالم، كنحسبكم يعني العائلة ديالي والله العظيم. مهم البنات، راه كنشارك معكم اي حاجة كنديرها. المهم راه جينا البارح القنيطره، بتنا. مهم الصباح البنات عادي، فطرنا وكل شيء. دابا راه 12. اليوم دايرين مع النقاشه، واحد النقاشه اللي هي معروفه. المهم غادي ن partager معكم كل شيء، دوزوا معنا هاد العشية هادي، غديوتنا وكل شيء. المهم كلشي كلشي كلشي. المهم راني لابسه جوهره، هذه اللبسه اللي لابسه، انا غادي نوريها لكم وتمشي للمرايه اللي هي ونوريها لكم وصافي. ودابا غادي نمشي نوريكم النقش ديال السيدة كيفاش داير. واحد السيدة الله يعمرها دار، وراها معروفة حتى هي في الانستغرام. غادي نخلي لكم ان شاء الله الانستغرام ديالها وكل شيء والنمره ديالها. المهم يلا خليكم معايا، فرجه ممتعه. كنتمنى الا وصلتي حتى لهنا شجعيني، خلي لي like و commentaire، وإلا كنتي اول مرة كتزوري القناة اشتركي معنا وفعلي زر الجرس باش توصلي بكل ما هو جديد. يلا ما نطولش عليكم، بوسه ليكم كاملة كامله. يلا let's go نتفرجوا ونكملوا la vidéo. جا سيدنا محمد، الله معاه العلي. رسول الله إلى جا سيدنا محمد، الله معاه العلي. سلام على رسول الله إلى جا سيدنا محمد، الله معاه العلي. خليناها مسكينه كتحني بلا صلاة وسلام. والله الا نتقلوا عليها. عليهم ياك. Attends. Attends. Ah oui, je viens de savoir. خالتي، الله يخلف عليها ويدير بحسابها، جمعتنا اليوم. سلامتكم معانا.